بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا جدعان؟ عاملين ايه وايه اخبار الدنيا عندكم؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وكل شيء تمام معاكم. اهلا وسهلا مرحبا بيكم في يوم جديد وحلقة جديدة. رجعنا من تاني نسجل، رجعنا من تاني نصور، واستنوا كل يوم حلقات جديدة ومقاطع جديدة على القناة بتاعتي على اليوتيوب. انا مين؟ انا محمد عماد الدين، وناس بتقول لي عمدة، او انا محمد عماد الدين عمدة، او سميني زي ما تسميني. النهارده يا جماعة هنتكلم عن اللي حصل في كأس الأمم الإفريقية في المغرب في سنة 2026 اللي لسه خلصان من كام يوم. أول حاجة ألف مبروك لمنتخب السنغال، وأخويا وحبيبي وشقيقي وقريبي سادو ماني. ألف مبروك يا سيد. عامل إيه الأخبار؟ إن شاء الله تحقق كأس العالم في 2026 مع منتخب السنغال، وهارد لك لمنتخب المغرب ومعلش يا جماعة على أي إساءة حصلت من أي مصري، بما إن أنا مصري معلش يا جماعة. وانا مسامح اي حد مغربي غلط فينا. احنا مش هنخسر بعض عشان كوره، طز في الكوره وطز في اي حاجه وطز في اي شيء. نكرر من تاني يا جماعه، الكوره رياضه، ترفيه، هوايه، متعه، تسليه، شغلانه، اكل عيش، مصدر دخل. فيا جماعه مش حوار ان احنا نتشاكل مع بعض عشان كوره. يا ريت ما نكررش موضوع مصر والجزائر، عشان بعد كده اتعرف ان الحوار ده كان خدعه ومكيده وكمين عشان يوقع ما بين الاخوات مع بعض. مصر والمغرب اخوات، مصر والجزائر اخوات، مصر وسوريا اخوات، مصر والعراق اخوات، مصر والسعودية اخوات، مصر والامارات اخوات، كلنا اخوات، سواء اخوات في العروبة او اخوات في الاسلام، سواء اخوات في الانسانية. المهم ان احنا كلنا اخوات. يا جماعة ما نبقاش عاملين زي العيال الصغيرة ونمسك في بعض عشان كورة، ونخسر بعض عشان كورة، وفي الاخر نكتشف ان احنا بيتلعب بينا الدومنة، وفي الاخر نكتشف ان احنا بيتلعب بينا البخت، وبناخد على قفانا، وبناخد على وشنا، وبناخد كشاف كبير على وشنا، وبناخد في المصلحة، وفي الآخر بنخسر بعض. يا ريت يا جماعة ما نخسرش بعض عشان كورة، سواء منتخبات أو أندية. أنت كده كده في الأول وفي الآخر مش كسبان أي حاجة خالص، فارت ما تخسرش. طالما أنت خسران وقت وجهد وصحة وفلوس كان ممكن تكسبها وقت الماتش، ومضيع وقتك وحياتك وصحتك عشان كورة، فاريت كمان ما تخسرش صحابك وأهلك وجيرانك ومعارفك وزمايلك واخواتك في الاسلام، او اخواتك في العروبه، او اخواتك في القوميه، او اخواتك في الانسانيه، او اخواتك في اي حاجه. كلنا بشر وكلنا اخوات. فما تبقاش تافه وما تبقاش ساذج وتخسر الناس عشان كوره، وتخسر نفسك عشان كوره، وتخسر دينك عشان كوره، وتخسر قيمك عشان كوره، وتخسر مبادئك عشان كوره، وتخسر اخلاقك عشان كوره. ده لو كان عندك دين او اخلاق او قيم او مبادئ اصلا من اساس. فعايزين نتكلم شويه كلام يا جماعه بالنسبه للناس اللي بتحب الفتن، والناس اللي بتحب الشائعات، والناس اللي عماله تطلع شائعه كل 5 ثواني او كل ثانيه في حياتها. يطلعوا كذب، يطلعوا خبر كذب وشائعه معروف ان هي شائعه، لكن احنا للاسف الشديد بنصدق الكذابين. معرفش ليه بصراحه. بس على رأي المثل اللي بيقول كيف الخرا ياكله بمعلقة، أو كيف الخرا بيجيب له معلقة. فأنا هنا بوجه رسالة للإعلاميين والصحفيين والمدونين وصناع المحتوى واليوتيوبرز والإنفلونسرز والبلوجرز وخلافه. يا جماعة اتقوا الله واحترموا نفسكم وراعوا أكل عيشكم عشان تأكلوا عيالكم فلوس حلال. أنا عارف طبعا إن انتوا في ناس كتير منكم شغالين بأجندة، وان انتوا اصلا مسيسين، وان انتوا اصلا ولا عندكم دين ولا اخلاق ولا مبادئ ولا قيم ولا عرف ولا اصول، ولا بتحترموا القانون ولا بتحترموا حد. بس انا بناشد الانسانيه اللي جواكم ده، لو انتوا اصلا من اساسه كنتوا بشر، لان كل واحد فيكم عباره عن خنزير متحرك، كل اللي همه هو الفلوس والشهرة فقط لا غير. المال والشهرة والسلطة والنفوذ والوضع والمكانة والسمعة فقط لا غير. فأنا بناشد الضمير والإنسانية اللي جواكم ده، لو كان عندكم ضمير او انسانيه اصلا من اساس. وبس كده يا جماعه، خلصنا الحلقه. لو عجبتك الحلقه اشترك في القناه، فعل الجرس، لايك وكومنت وشير، وشارك الحلقه دي مع اي حد بيتعصب عشان الكوره، واي حد عنصري. احنا ضد العنصريه، ضد التعصب، ضد الفتنه، ضد الشائعات، ضد الاخبار الكاذبه، ضد اي حد بيستغل اي حاجه عشان يأذي اي حد. وبس كده يا جماعه، خلصنا الحلقه. اشوفكم على خير في حلقه جديده. بحبكم في الله، وكان معكم محمد عماد الدين عمده. ودي كانت حلقة صغيرة من اديني الكورة، اديني الكورة، اديني الكورة، اديني الكورة. مش قلت لك اديني الكورة يا ابني؟ ما تديني الكورة بقى، اديني الكورة، هات الكورة بقى، هات الكورة.